صمموا لي على هذا المقطع وسووا لي عليه tag. زعماني راح اذب المي واسوي هنا طينه وامرغ روحي. صمموا لي على هذا المقطع وسووا لي عليه tag. شباب اعطون like ومتابعة، وصلت مليون. يا ولد شو تسوي؟ شنو طين روحك؟ شو تسوي؟ والله سيدي دا اسوي محتوى. هو هذا محتوى الصناعي طين روحك بالطين؟ عايش عائلتي. وشلون تعيش عائلتك يعني؟ شلون تعيشها بالطين؟ ما تستحي؟ رجال ايش كبرك ايش قدك؟ والله سيدي وين نروح؟ الدولة ما تعطينا فلوس. الدولة ما تعطيك فلوس يعني ما تقدر تشتغل 100,000 شغلة أحسن من هاي الشغلة الجايفة. سيدي وين الشغل بالعراق؟ شو هو الخلفي يطلع اخوه وابن اخته وقرايبه واحنا ضالين. شهادة قدمت على تعيين سنتين ما طلعت. وين الطويش؟ اصور احصل لك كم فلس اجيب السواق لاهلي.